شوية عليك تستاهل طيارة، يا طيارة شوية عليك. تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي، تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي. واللي خلاك ما يفهم يجي يوم تابع يندم، واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم. وما تسمع اللي يخدعك انت معلم، لا لا تسمع اللي يخدعك انت معلم. الله يتمعلم.